يا درب، تعال تعال تعال. بالمناسبة دي انت زول فنان، لأنه انت إذا ما زول فنان وبتتذوق الفن ما بتنادي درب. واختفيت كده وين يا درب؟ أنا كنت في هولندا، كنت بجيز في صوتي في العاصمة أمستردام في المهن الموسيقية هناك. عملت نوعية جديدة من الفن اسمها فن الأرب إلشن. عربي انسان؟ آه يلا. دي يعني شنو يا درب؟ يعني أغاني عربية مع بعض الكلمات الأجنبية. والله يا درب عبرت العين كده سمعنا منه حاجة. جدا جدا أسمعك. أنا دريب ده حق الجمهور، أنا لولا الجمهور ما كان وصلت المرحلة دي. أنا زول بتنفس الفن، فعشان كده أنا حق الجمهور. أنا حياتي دي واهبة للجمهور للفن جدا. كل ما احاول اعاين بلقى عينك جت في ماين، حاجة very good وحاجه fine، حاجة very good وحاجه fine. كب قرب شلبوا مني يا اخي، كب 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 قلعوا مني. يا sugar مصنع كنانة، يا flowers مالي البطانة، يا flowers مالي البطانة، انت fantastic banana. كب قرب خطفوا مني يا اخي، كب قرب شلبوا مني. انت my eyes وكيسي، انت لي sister خصوصي، انت لي sister خصوصي. يا جروحي ال 59 كف كرف شلبوا مني يا اخي، كف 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 طلعوا مني. قولي ولوك بس منايا في حشايا وقت فايا، قولي ولوك بس منايا في حشايا وقت فايا. قولي 18 هو عمره، قولي 18 هو عمره، وقابلها في لب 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 ينعوا مني يا اخي، كب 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 شلب على يلا كده. يا درب ده ما فن ليك ولا فن بيوكلك عيش يا درب. ده ما فن؟ انت زول ما بتعرف الفن والله، انت زول عفن، زول قلبك ده ما نظيف. انا غلطان دريب ده غلطان، جيت قعدت وغنيت لك والله. تاني تشوفني في الشاشة بس. قال ده فن، ده عفن يا درب.